ازول ازول تفرخين عزالي المتتبعين مجوهرة بوغال سلاونك المحل اللي سوق الحرية اللي غيلا اللباس الامازيغي بكثره، التنوع ما شاء الله تبارك الرحمن. دائما تزرنت مصطفى غماس اللي لايف، ولكن غاصة كي غدا تزير يعني ميك نتا السي عمر فهاد خصك نكر المسابقة باه خير. مرحبا بك سي مصطفى. مرحبا اختي زهراء. مداخ السجاد ان شاء الله المناسبة ايضي الناير اللي دارنا غير تكانيا يتغوص اللي باهره مقرن اختي. غير اللي سقاو غير المتابعين غير ديالنا 3 شهور ان شاء الله عياد الناس اللي بالمناسبة راس السنة نتمازيغ تسير نسكريات القرعة اللي خلال لبسه نتمازيغ كل كهدية للمتابعين ديالنا كتشجيع المتابعين. اتي الكما وزنزل ان شاء الله غادا نمل اللبسه اللي غنسكر القرعة ان شاء الله. اختي ربي اكيد يعني رتنيتي المتتبعين شروط المسابقة فتشارك الاثنين، لما لا الحظ اي وين يجي غدا سين ما شاء الله نزر ما تسكر الدراري سين الفائزين ديال غدا. ولكن على كل حال ان اللبسه تستاهل فدا كل نشارك المسابقة ما ربنا تقرا النصيب. تنمير. مرحبا بكم.